العجوز تقول جنتنا خبيثة وما تريد تقوم. تكملهن وصاخه. من تغسل هدوم شبح فالك يا يمه وعرسك الميشوم. بس تاكل كثير وصاحبه فنه يعني سمينه. قالت لها انا صاحبه فنه، هاي البنية تجاوبها. وخطبتوني. لا نفس دنيا ولا نسب دوني، 7 ايام من عرس وكرهتوني. عيارات والميت تطل عنه. اي ايش قالت لها؟ قالت لها احنا مش عيارات. احنا اللي علي انتاج، احنا نشبع الجوعان ونقضي حاجة المحتاج. لا جار الكلخنه ولا حكينا ازعاج، قالوا عنك الجيران كلبه وعقل من جنة. ايش قالت للعجوز؟ قالت له علي غلطت يا يمه وما تحاسبها، تقول منها حرقتها. قالت له علي غلطت يا يمه وما تحاسبها، قض عصاك وشلع نص قصايبها. لا تكرم عجوز ولا الشايبها، وكون انا مكانك زرها كسرنا. ايش قالت لها البنية؟ قالت لها يا مفلشه الرجل علي حزمتيه، اذا ينكسر زر الغرض بيش اقضيه. 7 شويات قلب بنار شويتي، يحصل يوم ولسانك لقصنه. ايش قالت لها الحجية؟ قالت له تواعدني الخبيثة تقول اقص لسان. بس تغفل يا يمه تواعد الصبيان. علينا تقوم اشوف بيها 12 شيطان. واللي يحكي وياها بطابوقه ترنه. قالت للبنيه شو وقت طقيت امك هاي عياره، واللي ياخذ حكيها تشتعل الناره. تنبح دوم بيها بين الشارع وكل مصباح لها بالطرف رن. ايش قالت الحجية؟ قالت اصيحا بالطرف شنو طلع مني؟ خذيني ليك هذا العار كاتلني. عضتني ومن عضها ينكسر سني، وراح ارضاي ذي انت قمطني. حلو هذا الحرب بين الجنة والعنه، وتستاهل عليه هاي نقطة ونص. ومنك عندك.